كان يجلين ده وطلع الصورة ذا بركان أمي تفاشيت واتعدى بينجا وسيرم تيكوران ردس ردس هماما. خلطنا les deux influences تاعنا، ça a donné ce que vous pouvez écouter. Déjà à la base le شاوي، بعد le شاوي à la base c'est-à-dire تخدم في الروك، في الريغي، في البلوز. من الناحية الموسيقية c'est-à-dire رانا نسيو نديرو حوايج جدد اللي ما كانوش عند les générations اللي فاتوا، ومن ناحية les textes ثاني كيف كيف. عيشوا أجواء الفن الجزائري مع البرنامج الموسيقي جو ميوزيك لايف برعاية جيزي.